واليوم جينا لأسواق الوردة، صايرة يعني براس الشارع مالتنا. شوي قلنا نفتر نشوف شكو ماكو نشتري. جبس جبوس. من انواع زيت الزيتون. سلام، هو مو الاسود اللي يصير احسن شيء؟ العلبة مالته السوداء؟ لا. ها. على البارد مكتوب على البارد، ذكر ممتاز على البارد، هذا معصور على البارد، عصره اولى على البارد. شوف هاي. هاي عصره اولى على البارد. هذا شنو هو؟ هذا ذكر هاي. ممتاز. هذا انت مرة جبته العافية. وين الجهة هذا؟ راح بهذيك الجهة ركضوا. ليش؟ يشوفهم خليهم. ليش هاي؟ ب1500. هاي ب1500. اكو اكيد، ذاك اليوم وميزان اشترت من عنده منه. واكو شي هنا ماكو تلقاه نفسها زين ب3:45. شوف ايش قد هواي. لا ذاك اكبر. زبدة الفستق مو قدها؟ قدها. قدها بالضبط. قدها. انا عندي 4750. زبدة البستاشيو. نفس الشيء ذاك ابو حسن اكبر. ابو هذا حسن نفس الشيء مال ابو حسن بيها نص. لا وبيها نص مال ابو حسن. ما مليان عينها ترى. هاي اللور باك. لا هاي لور. اي هي هاي النوعية لور باك. الا خط هو احنا قلنا لور باك. ليش القشقوان؟ هذا مال لايت بس هذا ابويا. ب2500. ب1750. هاي. بس هذا مو نستخدمه احنا. القشقوان ب2500. قشقوان. بس هذا زين سعره. كل مكان هو ب3. سلام هذا الجبن طيب. هذا. ذاك اليوم رحت لاهلي جايبه علاوي ها؟ فالطيب يخبط بس مالح. اي والله. هذا بالفلفل. هاي الروبة ذكرني ببيت الراوي. والله كنا ببيت الراوي ناخذ من عندها هناك منطقتنا القديمة. هاي مال عيد ميلادات وهاي حلو. هاي وقايات الكبيرة صحيح هاي اسعارها. هاي تصير على الميز مال هاي الطعام. ما هيك تخلين عليه. انا عندي ذيك الخشبة خليها. هاي. يلا حش. هذا محرار لو جداحة مال شموع. 6. تعال جوهم. طلعت انا ما دا اصور. هذا التمر سعره 18,000. اذا اكله انجلط. هاي السوالف العشق. هاي اليالنج. عوفي عوفي عليك الله، عوفي. شو شغلات هاي حلوة. هاي سلام اللبنة هاي بسويها بالبيت انا فد يوم لكم. اللبنة انا اسويها لكم هسه فد يوم. وين؟ هاي اللبنات كلها هاي لبنة. ليش شلون تسوي؟ وجبن هاي. لا هاي لبنة. هاي اسهل طريقة هاي. فد يوم نجيب لي سلطة. لبنة؟ لا لبنة. لبنة. عيني هاي لبنة هاي. اي. هاي انواع الشوربات والنودلز. بيش هذا النودلز؟ اندومي. هذا ب 500. يلا يلا. يا هي هذا الجبن، هذا الجبن ذكرنا بتوم وجيري. هاي الدائرة. مال توم وجيري. هذاك الجبن المعفن يسمونه. هاي هذا الجبن المعفن. هذا مو ستة. شنو؟ يلا. ما اشوف الجبس. زين طيب. هذا الماعون ب25. ام الخمسة اكبر من ام العشرة. مو هاي اثخن تصير شوكولا دبي. هاي بيش الزغيبونة؟ هذا 55. هاي شوكولا دبي جامبو. هذا الجمال كله هنا. تشيز كيك مو طيب. وين؟ هو هاي كله تشيز كيك مو طيب، بسكت وبكاكا. بثلاثة. هاي الكيكة اليابانية. وينها؟ وين الكيكة اليابانية؟ هاي الفوق. ترليشة. هذه سويسرا. كيف ما عندنا؟ بيش؟ 15. هاي سعرها كلش 200,000. 200,000. والله حلوات. حلوة هاي صراحة. ام الصبغ حلوة. هاي حلوة البنفسجية، جيبوا لي اياها بعيد ميلادي. ها؟ اشتريها شمعة. الأصابع المالحة تخبل طعمها فد شي. هاي المملحات سلام، هاي طيبة. هاي مثل الفيونكة، موالح الفراشة، هاي طيبة. ها؟ هاشم الدبي. أحلى شي من نطلع راس الفرع ونلقى النهر قدامنا، هاي أحلى منظر.